Yeah. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفو حلقة ديال الالغوريثم. ما هو الالغوريثم، فين كيستعمل، شنو هما لي لونغاج ديال البروغراماسيون اكسيتيرا. L'algorithme, un algorithme est une suite finie et non un beige d'opérations ou d'instructions permet de résoudre un problème ou obtenir un résultat. هو واحد ماشي لونغاج، هو غير سويت فيني اللي يساهم في الحل ديال واحد المشكل. هو بحال قلتي البلان خطة باش كنديروها باش نحلو واحد بروبليم. كيفاش كيتكتب الالغوريثم كيتكتب على واحد السانتاكس على حساب كل حاجه. في اول حاجه لا ديكلاراسيون دو فاريابل، لي تيب دو فاريابل ملا نبداو بهم. تيب دو فاريابل نختاروا له واحد الكولو. تيب دو فاريابل، اول تيب دو فاريابل عندنا اونتيير. اونتيير شنو كيضم لينا لي زونتيير دي نومبر اونتيير 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 انا فين اونتيير. كي الدوزيام تيب لي ريال شنو كيكون فيهم؟ عدد اللي فيه فاصلة 1.8 2.5 اكسيتيرا. عندنا لي شين دو كاركتير كتضم لي حروف عاديين ا بي سي اكسيتيرا. عندنا 3 تيب دو فاريابل هنا في الالغوريثم. غادي نشوفو دابا كيفاش كنديكلاريو هاد لي فاريابل. الكولور نديرو ديكلاراسيون دي فاريابل. على جو في لا ديكلاراسيون دي فاريابل اشنو كيكون عندنا؟ نكتبو اول حاجه فاريابل سموحات فاريابل. مثلا شنو نسميو؟ بغينا اونتيير نسميو y دو بوين اونتيير. نهبطو عاوتاني هنا ونديرو عاوتاني فاريابل. بغينا نديكلاري واحد اخر غيال، فاريابل تي غيال. بغينا نديكلاريو شين، فاريابل كاركتير سي شين. هادي كتعتبر هي لا ديكلاراسيون دي فاريابل. دابا اشنو كيبقى لينا؟ عندنا باش نافيشو ان ميساج ليوتيليزاتور. شنو كنديرو؟ كتم التعبئه، كنكتبو écrire pour l'affichage. écrire كنديروها لافيشاج فقط. نعتبروا ان بغينا نديرو لي مثلا واحد الافيشاج écrire نديرو écrire نحلو entre parenthèses entre double code veuillez utiliser un nombre. حنا غادي نديروها دابا. مثلا دابا درنا لا ديكلاراسيون دو فاريابل. هنا نكتبو الغوريثم. الغوريثم اشنو كيدير؟ هاد الالغوريثم هذا بغينا نديرو كي بيرمي دو في لا سوم دو دو زونتيير. غنعطيو حنا واحد دو زونتيير هو غادي يدير لنا لا سوم ديالهم ياك. اشنو غادي ندير؟ اش قلنا؟ خاصنا ضروري نديكلاريو لي فاريابل. نديرو قلنا فاريابل
اشنو عندنا ا و بي، بغينا نديرو لا سوم دو ا و بي. ا و بي دي زونتيير، غنديرو ا فيرغيل بي دو بوان اونتيير ياك. دابا هادو ديكلاريناهم في لي فاريابل. باش نقولو ليوتيليزاتور يدخل، شنو كنديرو لا دي بي وكنكتبو écrire entre parenthèses, entre double code, veuillez saisir un nombre. Voilà. Nombre نسدو entre parenthèses. دابا درنا écrire، دابا خاصنا باش كيفاش البيسي غيعرفو بلي دخل لينا واحد لو نومبر. كنديرو ليغ شنو كدير؟ ليغ كتشد هداك لو نومبر اللي غادي يدخل وكدير ليه واحد البلاصه في لاكاز ميموار اللي كنسميوها لا رام. اكريغ دابا نديرو ليغ بلا دوبل كود. ليغ شنو غتقرا؟ ا اللي غادي يسيزي لينا كنهبطو عاوتاني. اشنو دابا هو دخل لينا ا، شنو خاصو يدخل لينا ثاني؟ بي. شنو غنديرو؟ écrire pour afficher un message. écrire veuillez saisir le deuxième nombre. etc. مثلا شنو غنديرو؟ خاصنا نديرو ليه واحد البلاصه في لاكاز ميموار. دونك ليغ بي. دابا ولا لا رام ولات كتعرف لينا اشنا هما ا و بي، ولات عندها ا و بي عارفه. حنا شنو خاصنا نديرو؟ قلنا لا سوم دو ا و بي. هادنا دو زونتي بغينا لا سوم، نديكلاري واحد الفاريابل غنسميوها السوم. السوم شنو غدير لينا؟ الجمع ديال ا و بي اونتيير. دونك لا سوم تا هو خاص يكون اونتيير. غنطلعو هنا وغنديرو عاوتاني فاريابل سميتها لا سوم اونتيير. نجيو هنا شنو نديرو؟ نكتبو هاد لو نوم سوم وغادي نافيكتيو ليه لافيكتاسيون. هادي كتسمى لافيكتاسيون، كنعطيوه السهم. لا سوم اشنو هو ا بلس بي. لا سوم هو ا بلس بي. دونك حنا باش نافيشيو لا سوم شنو غادي نديرو؟ بوغ لافيشاج سي écrire. دونك اون écrire كنحلو اونتر بارونتيز. هادي فاريابل بغينا نحطوها هنا. دونك ميمكنش نديرو لي زاكولاد ميمكنش نديرو لي دوبل كود. دونك غادي نديرو écrire وكنحطو فيها السميه ديال الفاريابل ديريكت اللي درنا فيها لافيكتاسيون. هنا كنشدوها كنحطوها ديريكت هنا. دونك سي السوم افيشي وهنا فان. صافي سالينا هاد الالغوريثم. سي الفاريابل déclaration de variable somme entière, la début, écrire pour afficher un message. Pour afficher un message, on va utiliser les double codes. C'est ça, c'est simple. lire باش نحجزو واحد لاكاز في لا ميموار كنديرو lire وكنحطو السميه ديال الفاريابل بلا دوبل كود اكسيتيرا. هنا افيكتاسيون ا بلس بي، écrire somme afficher la somme وهنا I got broads in Atlanta, just to me in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the band, legacies.